المانيا مع من خرجت. اخوان، راه ما كيتحقر، ما كاينش شي واحد قل من شي واحد، اي واحد يقدر يدير مفاجاه. والله نقزوا لينا مبابي، وبابا مبابي داز بعدا باش يوصل للربع نهائي. راه حنا كنهضروا على الربع نهائي، الا دزنا حنايا مع كندا راه وصلنا للربع نهائي مع فرنسا. ولكن اخوان، باقي عندنا كندا، خاصنا نشوفوا لعبه كندا. الاخوان، هاد الحقره راه ما مزياناش، attention، ردوا بالكم. ها وهبي منين كيسولو كيقولوا ليه بان لك في هذا اللعب، كيقول لا، انا م concentré على الماتش ديالي ديال اليوم. كيقولش لي لا، وحنا ان شاء الله مع الارجنتين ان شاء الله ما نتلاقاو في ال finale، هادشي غنديروا لميسي واحد الصلاة كذا بحال هكا. الاخوان، نعلو الشيطان، ها ودني منكم الحقره. لا، نت concentrer على كندا. مبابي داز ما داش، كندا دابا، كندا عندها معاها ماتش. حنا كنترعدوا من كندا، خايفين منها. يلا، واي واحد وصل انه يربح ويدوز للثمن راه يستاهل يكون في الثمن. شوف، بجميع طاح مع فرقه سهلة واعرة وديك الشيء، انا عارفه بان المغرب طاح مع فرقه واعرة وحنايا كنستاهلوها عن جداره واستحقاق، زعما ماشي بحال اللعب مع فرقه عاديه. ولكن انا ما كنحقرش، وصلوا اذا يستاهلوا، اذا غنلعبوا، اذا غنربحوا. غاب بالمهل ياكل بو دنجل ولا بو جعران ما سميتها. اخوان، واحد القضية بغيت نقولها لكم ونعطيكم السر باش نعاود ناكد عليها. انا ملي كنكون مطلعه على شي، مثلا المنتخب السنغالي اللي دابا غيلعب دابا شوية وغنطلع عليه bien sûr، ولا نطلع مثلا على الجزائر المنتخب ديالهم، ولا نطلع على مصر ولا هادي، في اطار الكره، في اطار الضحك. اما انا كانسانه، هذوك الناس كما فيهم ناس زوينين فيهم ناس خايبين في جميع الشعوب، هادشي خصنا نوعاو به. كما كاين ناس زوينين في المغرب كاين ناس ما زوينينش، كاين ناس ما زوينينش في السنغال، كاين ناس الله عمر دار، كاين ناس زوينين في الجزائر، كاين الله عمر، كلشي كاين. اذا نخليو هادشي في اطار الكره واطار الضحك بلا ما نكبروا الموضوع ونوصلوا ما عرفت فين. وحاجه اخرى، العنف اللفظي. شنو هادشي؟ انا بوحدي في الدار. مشي نشوف غير الريحه. خوتي، سمحوا لي، اش غيكون كاع زعما سميتو الريح؟ شنو زعما تخافوا غير من البشر؟ زعما كان شي شفار، شي حاجة كيشفر صعيب وصل، ماشي مشكل. طرسني خلعه. كما قلت لكم، العنف اللفظي والجسدي، اي عنف كما بغى يكون غير مقبول. واخا انا فهمتي، واخا انا عارفه عندنا historique مع السنغال، تعداو علينا في بلادنا وداروا معنا الخايب وداكشي، ولكن انا انسان ما كتعيش بالكراهيه. نقدر يكون عندي موقف منك، بحال دابا انا عندي موقف من الجمهور السنغالي مثلا، ولكن كنقول في راسي ما غنكرهش، ما كنكرهش. علاش؟ حيت الكراهية غترجع عليا انا. كنفكر في راسي انا، ما كنفكر في شي حاجة اخرى، كنفكر في راسي. الكراهية احساس ما زوينش، احساس شراني خايب. ولكن عندي موقف، الا قلتي لي مثلا الجمهور شنو داروا ديك المرة، عندي موقف مثلا من ان الجمهور الجزائري خرج احتفل بالخساره ديالنا في ال finale، واخا حنا في الاخر دينا كاس. عندي موقف، ولكن ما كنعممش، ما نقولش كاع هذوك الشعوب كاملين ما مزيانش. non non، كاين في الناس العمر دار وانا نكرهك. وحسن عواني كيفاش عايشه بهذا الاحساس. صعيب، صعيب احساس الكراهيه، صعيب. انت انا دوزت شي ناس في حياتي كرهتهم، كنقول كرههم، كضري غير راسك. والله عندك واحد les cellules في ال cerveau كيبقاو يطرطقوا، عندك واحد العريقات حدا القلب كيبقاو يطرطقوا، عندك واحد العرقات كيبقاو يطرطقوا. شي نهار خصك عاد مطرطقه، مالك عليها طرطقي؟ حيت كتقرا واحد الانسان اللي اصلا ما كيعرفكش. مصيبة كحلة، مصيبه. ديالك الورث. انا كرهت كلشي، ما بقيت كنحمل حد، ما داز عليا، ما عرفتش شنو ندير. والله اختي مريم ما نقدرش نبزز على راسي. حتى ما قال لك بزي على راسك، تحبي شي واحد بزز ولا تهضري مع شي واحد بزز اداك. اما كنقول لك ما تكرهيش، هذاك الاحساس انت تخلصي منه. اما هو ما تهضريش مع داك السيد ولا مع داك السيد، ما تهضريش معاه، احترمي نفسك. الا نفسك قالت لك انا ما كنطيقش هذاك الانسان، ما كنقدرش نهضر معاه، من حقك خدي موقف من اي واحد. انا قلت لك كناخذوا موقف، هذوك الناس ضروني، عليا بتقار، بتشوفكم بتشوفوني كيما بغى يكون النوع ديالو. اما اني نبقى عايشه بالكراهيه ونبقى نهار كامل كنفكر، والله ما نفكر فيه ونعطيه وقت من جزء حياتي. خوتنا السنغال غادخلوا، فهمتي؟ اما السنغال كنشجعوهم وحنا معاهم حتى يمشيو ان شاء الله، كاينش كراهيه. الاخوان، شكون بحالي؟ انا ما كنكرهش، والله ما كنكره، كناخذ منك موقف. ساديو ماني. ما تيقينيش الاخوان، عندي اصول انايا بلجيكيه وهذا. عاد عقلتيني، عيطت لماما، قلت لماما صيفط لي الشجرة ديال العائلة ديالنا، رسمتها ليا، زعما صيفطتها ليا، انا نحطها لكم هنايا. هذه شجرة العائلة ديالنا، هذه شجرة العائلة ديالنا، انا نكبرها لكم. ها هي، شوفوا الاصول منين كاينه. بلجيكا تما ما كايناش. كاينه سويسرا تماك ولا ما كايناش؟ كاينه استراليا تماك ولا ما كايناش؟ كذبت عليكم؟ رسمتها بيدي. تيقتوني. اخوان سمعوا سمعوا صوفيا شنو قالت لي ملي درت لكم story. سمعتني كنهضر، شنو قالت لي صوفيا؟ قالت اخوان. كنقولها ديما. قالت اخوان، انا مريم كتمري ربحة، هما ربحة، هما ربحة. شوفوا هنا الاخوان. هو قال له غس بربرة كامل فشوش، الاخر قال له واش ندير مسي. ايوا اخوان، عاودوكم بحال الخرافه. طوروا السنغال وبلجيكا، الوقت بدل الضائع، الوقت بدل الفائع، ولا حنا ضايعين ولا ما عرفت شنو هادشي. ايوا يا الاخوان، بلجيكا زقلات والواحد البيت، كان الماتش غيسالي يا بلجيكا. عرفتي جدي كينغص فيا لداخل، يمكن غنمشيو البينالتيات. السنغال بلجيكا راه عيانه في هاد la Coupe du Monde. شتك طولات معاك حتى البينالتيات، ولا كتعرفوا غير تخرجوا من الملعب. دابا ما خرجتوش، تهددت لكم في هاد المونديال، شكون عمركم ما خرجتوا، عمر ما l'entraîneur ديالكم دير لكم يلا ما خرجتوش. والاخوان بينالتي لبلجيكا. واو، فرحت ليهم، فرحت ليهم، يا ربي يا ربي، بلجيكا بلاتي. فرحي يا لالا وسعدي يا لالا، حبيت بلجيكا وتمنوت عليا. بلانتي بلانتي، bravo bravo l'arbitre. يلا l'entraîneur قول لهم خرجوا خرجوا، ما تقدرش ما تقدرش. دابا نصور لكم بلانتي، حيدوا عليا نصور هاد التحفة الفنية الدقيقة هادي. هما كيطيحوا، هما كيموتوا، ضحك امير ضحكوا من حقكم. هما كيضربوا عادي، هادو شي عادي، ضربوا ضربوه ضربوه ضربها ضربوا. اييه اجي عادي، حنا موجدين شوية غنخرجوا من ال terrain. ها شوف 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 شو على حاله، شوف شو على حاله، شو الاخر فين طايح. شوف يا ودي يا ودي على السنغال، يا ودي يا ودي على يا ربي تبارك، يا ربي يا ربي. دار فموس احمر، ما بغيتش نوض. اي هي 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 مرض قاعد بلاتي. لوكاكا يا لوكاكا ولوكاكا، الله يرحم بها الوالدين اخويا. بيت الاخوان، انا ربيت السنغال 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 السنغال، كنا باغيين نربحوا، مع الاسف مع الاسف مع السنغال gagné. كيفاش السنغال انا gagné؟ السنغال gagné. هو عرقنا، شنو هادشي؟ كيفاش غيمباركي من تما؟ واش بلانتي واحد اخر ولا شنو هادشي؟ ويلي ما يكون والو. السنغال الشيفور طيارة دخل المطار، ما كنتش تخوي بالشيفور ديال الطيارة ديالكم، الله يخبي زقلوها يا صفرا l'arbitre ولا شنو.